بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله. نتطرق اليوم إن شاء الله تعالى إلى تركيب دالتين. نبدأ على بركة الله بفهم جيد لمخطط تركيب دالتين. ركزوا معي جيدا. x سابقة و v دالة. السابقة هذه يا جماعة كتعدي على الدالة في، واش راح تخرج الصورة، تخرج في دو اكس. السابقة كتفوت على دالة في راح تخرج لنا الصورة في دو اكس، بمعنى الفي راح تحط السابقة هذيك ما بين قوسين. فهم مليح وتبع مليح، ما تحط لي حتى حاجة. دركا في دو اكس هذه كون زيد تعدي على دالة أخرى اللي هي اسمها او هاك. ها الاي واش راح دير الفي دو اكس، هذه تسمى هذه في دو اكس صورة بالنسبة للفي، لكنها سابقة بالنسبة لاي. باختصار شديد تسمى هذه راح تحط ما بين قوسين كيما صارت هنا. إذا هنا واش راح نلقى او لي في دو اكس. عاود ما فهمناش مليح. شوف هنا اكس سابقة كتوس على دالة في راح تخرج لنا صورة. المعذرة اللي قاعد نشرح بالدرجة اللي بدنا باش نوصل المعلومة. وفي دي اكس هذه تقرأ سابقة بالنسبة لاي، تعدي على الدالة راح تخرج الصورة، تسمى راح تحط ما بين قوسين انسان. دوك انت بالكتابة هذه بلا خطأ بدون حرف، انت كي تقول او دو في هذه اي هي عبارة الدالة المركبة. كي تقول مادام قلت او دو في تسمى هذا المخطط يا جماعة تاع واه هو تاع او دائرة في، يعني بدا ما حبيتش نحط العنوان. هنا اكس كيفوت على دالة مركبة او دائرة في دو اكس، راح يوصلك طول هنا. سي بون. تسمى هنا من المخطط هذا هنايا ما هي المعلومات ممكن استخراجها. نقدر نستخرج معلومتين ولا نتيجتين. النتيجة الأولى مجموعة تعريف دالة مركبة. ما هي مجموعة تعريف الدالة المركبة؟ دي او دائرة في. هنا نخرجها منها. اكس يا جماعة اخي هي السابقة تاع في، تسمى اكس تنتمي إلى دي في، و في دي اكس تنتمي إلى دي او. تسمى اكس هي سابقة في و في دو اكس هي سابقة او. هذه هي مجموعة التعريف دون حفظ. اكس تنتمي إلى دي مجموعة التعريف تاع في، و في دو اكس تنتمي إلى دي او. دوك نبدل لكم الحروف ونشوف كي كان قاعد تفهم. واش هو المعلومة الثانية؟ المعلومة الثانية سهلة. المعلومة الثانية هي عبارة ماذا؟ او رون في دو اكس. العبارة تاعها واش هي؟ هنايا باختصار شديد يا جماعة والصرا فهمنا والصرا. هنايا الدائرة تحذفت وعوضت بماذا؟ عوضت بعارضة. ما معناه؟ معناتها او دائرة في دو اكس ماذا تساوي او؟ احذف علينا الدائرة هذه وعوضها بماذا؟ بعارضة، وانتهى. هادو هما زوج معلومات. الأمر هذا يا جماعة يطيح لنا في الفروض، ركزوا معايا مليح. هاي ركز. هاي دوكا هنايا فهم جيد. دوكا انا هادو خرجناهم بدون حفظ بالفهم المخطط. ما المخطط الثاني تسمى رانا فاهمينو. دوكا هنايا شوف ما نبدل لك الحروف لازمك تجاوبني. دوكا راح نفهموا هذه العبارة مليح. ماذا بيا انا ماشي دوكا انا اي دالة مركبة لازم لي مخطط باه نكتب انا هذيك بزاف. ويضيع لي الوقت الفرض. عطينا كاش معلومة كاش فكرة باه نكتب انا السطر هذا نكتبو طول نكتبو مباشرة. انا فهم الولاد واش نقول لهم. تحط اكس صغيرة برك هنا وقرا من اليمين هاك، واش نقول؟ شوفها اكس هذه تنتمي لدي في، اكس تنتمي الى دي في، ها قاعد تشوف بعينك. ومن بعد في زوج اكس هذه تنتمي لدي في، ومن بعد في زوج في دو اكس تنتمي الى ماذا؟ الى دي في، ها قاعد تشوف. عاود اكس تنتمي الى دي في، ومن بعد في زوج في دو اكس تنتمي الى دي اي. تولي تكتبها بلا ما دير مخطط، تربح الوقت. وهذه سهلة. هذه الدائرة نحيها عوضها بعريضة. هاي ثبت معلوماتك قبل ما نروحو للتمارين. ثبت معلوماتك. دوكا هادي الشيت نبدل لك الحروف لازمك تجاوبني لا مخطط لا والو. هاي ما هي
ما هي مجموعة تعريف دي جي دائرة اف؟ اهضروا باللغة هذه، ما تكتبش انت الاكس في الفرض والسهم، هذه الطريقة ديالها في الشرح. ساهلة ديال اكس كنبقى من الرصاص من بعد نحيها. هاهي واش نقول؟ اكس تنتمي لدي اف، اكس تنتمي الى دي اف، و في زوج اف دو اكس، اف دو اكس تنتمي الى ماذا؟ الى دي جي. خلاص تولي تخدم بأريحية مع العبارة المركبة جي دايرة اف دو اكس تساوي ماذا؟ الدائرة نحيها تعوضها به بعريضة جي لي اف دو اكس. نزيدك مثال، والله مثالين. المهم هذا الأمر هذا فهمو الساعة مليح، ومن بعد نروح للثمانية. اسم نكسرهم 12 وكنقولو دي اف دائرة جي، مش غتخرج كيف كيف. هاهي حط اكس هنايا وقرا من اليمين. إذا هنا واش نكتب؟ اكس تنتمي إلى دي جي، وفي زوج دوكا في زوج جي دو اكس، و جي دو اكس تنتمي إلى دي اف. ما هي العبارة المركبة؟ اف دائرة جي دو اكس ماذا تساوي؟ تساوي اف عارضة جي دو اكس. سي بون. هاي زيدنا مثال بجي اش مثلا، ناي وخلاص بزاف. هايا دي جي دائرة اش، ها اكس تاعك. هاي نهضرو واش نقولو؟ اكس تنتمي الى دي اش، و في زوج اش دو اكس، اش دو اكس تنتمي الى ماذا؟ الى دي جي، تنتمي الى دي جي. سي بون. هاو عبارة جي دائرة اش دو اكس ماذا تساوي؟ تساوي جي عارضة اش دو اكس. صاي سي بون. هكا رانا فاهمين طريق بيان. تسمى مادام وليت تجاوب طول بلا شي مخطط راك فاهم طريق بيان. نروحو للتمارين نشوفو كيفاش يسألونا في فروض اختبارات. تمرين رائع. تمرين رقم 4. هايا اف و جي دالة المعرفتان كما يلي. اف دو اكس تساوي اكس مربع زائد واحد. مجموعة التعريف هذه اف تساوي ار. مجموعة التعريف هنا يبدوها لكم. و جي دو اكس تساوي ماذا؟ جي دو اكس تساوي واحد على اكس ناقص 2. مجموعة تعريفها دي جي تساوي ار ما عدا 2. داكور. اوكي. السؤال: عين مجموعة التعريف. يا جماعة شوفوا نوصيكم على خطأ شائع ديروا التلاميذ. كيقول لك عين مجموعة التعريف ومن بعد حسب لي العبارة المركبة، أو مش تخدم كيما تحب انت، أو قال لك عيني مجموعة التعريف وتعيد مجموعة التعريف وتخدم بهذه، ماشي تعيد لي العبارة المركبة تحسبها الساعة ومن بعد دير لها مجموعة التعريفات دير فيها صفر. تسمى احترام الترتيب تاع الأسئلة ولازم. إذا هنا واش اللي قال لي عين تعيين مجموعة تعريف الدالة. واش هي الدالة؟ جي دايرة اف، جي دايرة اف. تسمى هنا بها راك مطالب انت. قال لي مجموعة التعريف تسمى تخدم بهذه العلاقة هذه. تسمى حسب مجموعة التعريف قبل ما تحسب العبارة المركبة، ما ديرش العكس. يا جماعي ما تشوفش ليها. شوف هنا دي جي دايرة اف ماذا تساوي؟ جوج نقاط. واش قلنا؟ تحط اكس صغيرة بقى من الرصاص وتقرب من اليمين. اكس تنتمي الى دي اف، اكس تنتمي الى دي اف، و في زوج اف دي اكس وين تنتمي الى دي جي. دي مثال برك فهمو قد دوك الامثله الاخرين كلكم نقول لكم تلقى جديد. الامثله الاخرين كل يجوك ساهلين. اكس ينتمي لدي اف، دي اف ومدها لك عوضها اي دي اف، نحي علينا هذه عوضها بما يساويها. اف دو اكس ثاني مدها لك، خير عندك عباره صار هاهي بنحي علينا هذه عوضها. ودي جي نفس الشيء هاهي عوضها، يعني عوض بالتعويض نحصل على بالتعويض باش محتمل تكتبها هذه نحصل على باكي تعاود الفيديو تفهمني. نحصل على اكس ينتمي الى دي اف معناتها ار. تسمى الشرط هذا جماعه ما نحلنا والو. قال لك اكس ينتمي لار، تسمى هذا ما عنده حتى مشكل، ما نحل حتى رقم. يعني قال لك شوف مع الشرط الثاني كش راهي نحل لك. و اف دو اكس وش هي اكس مربع زائد واحد. وين ينتمي؟ الى دي جي. ينتمي الى ار ما عدا 2. هذه يا جماعه درك الجديد في كيتكثر من الامثله.
وين راح تلقى الاختلاف الجديد الكل تلقاه لهنا. هذه تحول إلى معادلة أو متراجحة في بعض الأحيان. هذه يا جماعة هذه نحولها هنا، تحول إلى معادلة، نحولها إلى معادلة. هاي كي نقول لك القوس ينتمي إلى R، معناتها يدي أي رقم هنا ما يديش غير اثنين، تسمى يختلف عن اثنين، تسمى هاد الكتابات كي نحولوها نكتبوها إكس ينتمي إلى R و إكس مربع زائد واحد تختلف عن اثنين. يعني القوس تقدر تدي أي رقم من السهم، ما تديش غير اثنين بالدارجة. مثلا نقولو إكس مربع زائد واحد يختلف عن اثنين. هاهي حل المعادلة هذه، باش نشوفو القيم المحذوفة. ها كمل إكس تنتمي إلى R و هذه اثنين يا جماعة نردوها صفرية، المعادلة نردوها صفرية. واش نكتب هنا؟ إكس مربع زائد واحد ناقص اثنين تختلف عن صفر. واحد ناقص اثنين كم يساوي ناقص واحد. إكس ينتمي إلى R و إكس مربع ناقص واحد يختلف عن صفر. ها شفت علاه بديت لكم انا في الفيديو الاول حتى المعادلات باسكو على بالي نحتاجهم، وعلاه قلت لكم قلت لكم انا كي جيت تحل معادله من الدرجه الثانيه فكر فيه في العام المشترك، ولا كان ما صلحش المتطابقه ولا كان ما صلحتش روح للمميز. على هذيك بديت اول فيديو داز المعادلات، وثاني فيديو مجموعه التعريفات كاع تحتاج فيها هنا. كنت تكون ضعيف في هادو هناك ما تلقاش روحك خلاص ما تقدرش تخدم. هنايا احسن طريقه هنا نحل معادله باستخدام متطابقات الشاهره. هذه يا جماعه متطابقه شاهره. خير واحد نقدروا نقولوا واحد مربع إكس ينتمي إلى R و إكس ناقص واحد ضرب إكس زائد واحد يختلف عن صفر. إكس ينتمي إلى R و إكس ناقص واحد لا يساوي صفر، و إكس زائد واحد لا يساوي صفر. إكس ينتمي إلى R و إكس ما يساويش واحد، ها القيمة ممنوعة، و إكس ما يساويش ناقص واحد. سي بون. ما معناه معناتها السهم كامل يا جماعة واش حذفنا منها؟ النقص ما لا يزيد ما لا ينقص، واش حذفنا ناقص واحد، حذفنا الواحد. إذا دي مجموعة التعريف الدالة المركبة دي جي دائرة اف تساوي ار ما عدا ناقص واحد والواحد. هاي النتيجة. معناتها يا جماعة هنا حسبنا مجموعة، هذه معلومة دوزيام اني، هذه ما قريتهاش بروميير اني. معناتها حسبنا مجموعة التعريف الدالة المركبة بلا ما بالنا بعبارتها، وعبارتها ما نعرفوهاش، وحسبنا مجموعة التعريف تاع الدالة المركبة. فاهمين يا جماعة؟ هاي دركا تقدر تحقق ميم هنا كنت غلط، نكتبها بلي غلط. دركا هنا كنت تحسب السؤال الثاني واش راه يقول لك احسب لي حساب جي دائرة اف دو اكس وتحقق لي من صحة الإجابة. هاي وتحقق من صحة مجموعة التعريف هذه. دوك حنا كي نركبو جي مع اف راح تخرج لنا دالة جديدة. هل ناقص واحد والواحد هادو في الدالة الجديدة اللي راح نلقاو تمثلان قيمتين ممنوعتين. هذه هي. ابقى مركز معايا تشوف. هاي اسمعني شرح نصيك في التركيب. خلي كيما نقول لك برك. شوف هنا ركز. دركا حساب جي دائرة اف دو اكس. جي دائرة اف دو اكس. واش قلنا البيت؟ قلنا الدائرة تحذف وبنعوضوها بعارضة. جي عارضة اف دو اكس. اف دو اكس. ها صح. شوف هنا كون نروحو حنا لجي. هاي جي دو اكس واش تساوي واحد على اكس ناقص اثنين. بصح انت الكتابة هنا قراها تشوف. جي دو اف هاي كون تقول انت هنا جي دو اف في بلاص اكس، يعني عوض اكس به بالاف باختصار، كنت تحط في بلاص اكس اف وهنا تكتب لي ثاني اف. ها كيفاش تولي الكتابة؟ جي دو اف تساوي ماذا؟ واحد على اف ناقص اثنين. واحد على اف ناقص اثنين اكتبها. واش تساوي لي؟ تساوي لي واحد على اف دو اكس ناقص اثنين. معناتها الحرف هذا جماعة اللي خارج العارضة هو اللي يوجهنا. هو اللي يقول لك ها واش تروح دير. هذا يوجهنا
ها معناتها الجي هذا راح يقول لك روح للجي، بصح عوض تقول جي دو اكس ما تقولش جي دو اكس، قول جي دو اف، جي دو اف. هنا كيما تخرج كيتسالب اكتبها جي دو اف تساوي واحد على اف ناقص 2، هذا كتبناها واحد على اف دو اكس ناقص 2. خلاص غير اف اكس غير بدي سالك عوضها وهي عوضها. ها واحد على اف دو اكس ماذا تساوي اكس مربع زائد واحد ونقص لها 2. هذا هو التركيب. واش تساوي لي؟ واحد قسمة واحد ناقص 2 تساوي ناقص واحد، تسمى هنا واش راح تولي اكس مربع ناقص واحد. إذا جي دائرة اف دو اكس هاي النتيجة تاعك. درك السؤال هل انت هنا قلت لي ناقص واحد وواحد كيتمثلان قيمتين ممنوعتين، اسكو ناقص واحد صح وواحد هنا يمثل لي صح قيمتين ممنوعتين؟ هي عوضهم وشوف. ناقص واحد مربع واحد ناقص واحد تساوي صفر معناتها قيمة ممنوعة، واحد مربع ناقص واحد تساوي صفر قيمة ممنوعة معناتها كاينة منها، معناتها هادي راك ما تلقاهاش متناقضة مع هادي. إذا هنا في التحقق ماذا نكتب؟ لاحظ بلي فعلا هنا فعلا هنا ناقص واحد واحد ماذا تمثلان؟ قيمتين ممنوعتين على حدث لأنهما تعدمان المقام. تسمى الكلمة تاعك بكل صحيحة. هاي دوكا اختبر معلوماتك، أنا فهمتك في هذه، أنت فهمنا في العكس، أنت دوكا خدمتك فهمنا في العكس. هاي أنا هنا واش حسبت دي جي دايرة اف، دوكا أنت واش تحسب لي؟ السؤال الثاني واش قالك؟ دوكا باغي تسلم، اختبر معلوماتك. تنحسبو دوكا دي اف دايرة جي، إليك الخط دي اف دائرة جي كما وصيت. هنا تبان لك كان فاهم ولا تكتب اكس بقى من الرصاص وتقرأ من اليمين. واش نقول الشرط؟ اكس ينتمي إلى دي جي، اكس ينتمي إلى دي جي و في زوج، جي دو اكس ينتمي إلى دي اف. عوضنا دي جي بما يساويها وجي دو اكس و دي اف. إذا هنا اكس تنتمي إلى دي جي هي ار مع عدا 2، ار مع عدا 2. تسمى الشرط الأول هذا ديجا نحلنا 2، قالك 2 هاي تنحى و جي دي اكس. ما هي جي دي اكس؟ واحد على اكس ناقص 2، واحد على اكس ناقص 2. واحد على اكس ناقص 2 تنتمي إلى اف، تنتمي إلى ار. أخي قلت لكم جماعة بين لي شفا على هذا الصيغ، قلت لكم الجديد بكره يخرج هنا. دوكا تكثر من الأمثلة باش تعلم. هادي علامة استفهام، المشكل بكره تلقاه لان. شكون اللي يقول لي هاديك فنقدروا نرجعوها معادلة ومتراجحة؟ المهم أنا هادي بدلها عليا. شوف هنا بين لك فيها قلت القوس ينتمي إلى ار مع عدا، رجعناها القوس ما تساويش 2، بصح هنا قلنا القوس تنتمي لار برك. يعني هنا متى يكون الكسر حقيقي؟ يكون الكسر، سجل المعلومات، يكون الكسر حقيقي إذا أمكن حسابه، تقدر تحسبه. وكسا نقدر نحسب أنا هذا كيعود معرف، يعني تقدر تحسبه بالكالكولاتريس، يعني ما تطفاش الكالكولاتريس ما تقدرش تحسبه. هنا وكسا يكون الكسر هذا معرف كيعود المقام ما يساويش صفر. تسمى هذيك فين نقدروا نترجموها، تسمى تقول لي هنا اكس ينتمي الى ار مع عدا 2 و تعطوا المقام. هنا لا حبيت نقولوا واحد على اكس ناقص 2 باش تبقى شافع الشرح برك، واحد على اكس ناقص 2 معرف. واش معناتها؟ معناتها يمكن حسابه، تقدر تحسبه. نزيدو سطر واش نقولوا اكس ينتمي الى ار مع عدا 2 و اكس ناقص 2 تختلف عن صفر. اكس ناقص 2 تختلف عن صفر ما معناه؟ معناتها اكس ما تساويش 2. دركا كي تجي تشوف الشروط، هذا نحى 2 حذف 2، هذا ثاني حذف لك 2، يعني اكد لك بلي 2 لازمها تنحى. اذا ما هي مجموعة التعريف هنا؟ مجموعة التعريف ماذا تساوي ار مع عدا 2. وكي تحسبها كي تحسب العبارة أو تلقى 2 قيمة ممنوعة ما تقلقش روحك، تلقاها قيمة ممنوعة، معناتها هذا مستحيل راح يكون غلط. صح. إذا
واش نقول هنا؟ دي اف دائرة جي تساوي ار مع اثنين. دوكا بالعبارة المركبة تبان لك انك صح ولا غلط. دوكا السؤال اللي وراه حساب اف دائرة جي دو اكس. راح نحسبو العبارة المركبة ونشوفو واش كان صح ولا غلط. ها اف دائرة جي دو اكس تساوي اف عارضة جي دو اكس. ها كيفاش ساهمنا به؟ قلنا الحرف هذا اللي خارج العارضة هو اللي راح يوجهنا، هو اللي راح يبعثنا عند اف. يقول لك روح عند الاف. ها وصلنا للاف. هنا عاود تقول اف دو اكس تقول اف دو جي. اف جي كيما تشوف فيها هنا اف جي، يعني الاكس هذه نحيها عوضها بجي. هنا تكتب جي وهنا ثاني تكتب لي جي. خلاص. هاي فراح تكون القراءة راح تكون هاك جي دو اكس كامل مربع والنتيجة نزيدو لها واحد. خلاص. هاي جي عندك. إذا هنا واش نكتب؟ واحد على إكس ناقص اثنين الكل مربع والنتيجة نزيدو لها الواحد. خلاص. نقدر نبسطها باش نتأكد برك بلي الخدمة صحيحة. مثلا لو قلت لك مجموعة التعريف واش هي ار مع هذا اثنين. هاد اثنين هنا تمثل قيمة ممنوعة. نعم. اثنين ناقص اثنين ماذا تساوي؟ صفر. تقدر تنحي عليك الأقواس هذا. هنايا 2 ناقص 2 صفر. واحد راه صفر ما كانش. تسمى عندك الحق كي نحيت 2 تسمى هذه عندها الحق وهذه ثاني عندها الحق. سي بون. هنا تقدر تبسط النتيجة باه ما ينقصولكش برك واحد المقامات وسي بون تدي علامتك. هايا نوزع أس تاع هذا وتاع هذا القوس هذه. ها واش راح نلقى؟ واش تساوي لي؟ تساوي لي واحد مربع قسمة إكس ناقص 2 مربع ونزيدو لها واحد مربع واحد على إكس ناقص 2 مربع. الواحد هذا تقدر تكتبو إكس ناقص 2 مربع على نفسو وحط المقامات. كتوحيد المقامات. تسمى المقام الشارك ما هو؟ عندي إكس ناقص 2 مربع. واش عندنا هنا؟ عندنا واحد زايد ونشر هذه إكس مربع زايد 2 مربع ناقص 2 في الأول في الثاني ناقص 4 إكس. ناقص 4 إكس. والله معليش نحطها لكم بالتفاصيل. ناقص 2 في إكس في 2. أنا راح نزيد سطر. عندي هنا إكس مربع هذه قداه ناقص 4 إكس. عندي 2 مربع زيدها مع الواحد هذا مع هذا. تسمى النتيجة ماذا تساوي 5. الكل على إكس ناقص 2 الكل مربع. هاي نتيجتها. هذه هي عبارة ماذا؟ عبارة اف دائرة جي دو اكس. هاي النتيجة. هل اكس تساوي 2 هل 2 اللي نحسبها تمثل قيمة ممنوعة؟ نعم تمثل قيمة ممنوعة. الجواب نعم لأنها تعدم المقام. هذا جماعة هذا هو العنوان. تقراوه. مجموعة التعريف ديالنا المركبة والعبارات المركبة والتحقق من وجه من صحة النتائج. هذا السؤال يا جماعة خاتمة. هل جي دائرة اف هل دالتان متساويتان؟ هل جي دائرة اف تساوي اف دائرة جي؟ إليك الخط. راح نلخصو ولا حبيت نعاونك. شوف هنا لخصنا. انت هنا واش لقيت؟ شوف هاي الخلاصة. نخليك تالي تجاوبني. هاي الخلاصة. واش لقينا؟ لقينا جي دائرة اف دو اكس تساوي ماذا؟ واحد على إكس مربع ناقص واحد. ولقينا مجموعة التعريف. دي جي دائرة اف تساوي ار ما عدا ناقص واحد الواحد ما عدا ناقص واحد والواحد. داكور. ولقينا اف دائرة جي دو اكس ماذا تساوي إكس مربع ناقص 4 إكس زائد 5 قسمة إكس ناقص 2 مربع. واش لقينا ثاني؟ دي اف دائرة جي تساوي ار ما عدا 2. هاي إليك الخط. هل جي دائرة اف تساوي اف دائرة جي؟ تمنى ضايع هذا. متساويين ولا مش متساويين؟ نبدا بمجموعة التعريف.
الجواب لا. السؤال هل جي دائرة اف تساوي اف دائرة جي؟ وعلل. هذا هو السؤال. الجواب لا. تقول أنت جي دائرة اف تختلف عن اف دائرة جي. لماذا؟ لأن ما عندهمش نفس مجموعة التعريف. دي جي دائرة اف تختلف عن دي اف دائرة جي. ها هو التعريف تاعي. ها هو التعريف. فهمت؟ سي بون. شفت علاه قرينا تساوي دالتين على جال الأمر هذا ثاني. تسمى تلقى أول حاجة لازم تقراها كما درت في الفيديوهات، وعاد لازم الدرجة الثانية، وثاني حاجة مجموعة التعريف، وثالث حاجة دير تساوي دالتين، نروحو للتركيب، باسكو الأسئلة هادوك كنت تلقاهم في العنوان هذا. على هادي قلت لهم جماعة اللي يعينوا يكونوا روحهم بيان معايا في السنة الثانية، مش راح ندخل لكم، بصح بدا معايا من الصفر، بدا معايا من الصفر باش تقدر تفهم، باش تقدر تطلع في النيفو، ما تلقاش روحك ناقص في حاجة. ابدأ معايا من أول فيديو إلى آخر فيديو، بربي إن شاء الله في أيام معدودة تلقى روحك من الممتازين بإذن الله تعالى. المهم يا جماعة عاودوا الفيديو، واللي يلقى أي مشكلة اترك السؤال في التعليق ونجاوبك بحول الله تعالى. في أمان الله. السلام عليكم ورحمة الله.